بس تعال، بس تعال، بس تعال. ما تاخذ بروفايله وياي يا يمه. لك يمه، هذا السليتي يهكرني. لك يمه، ذاك يوم دخل للفيس، اذا اسوي له tag بمنشور ياخذ امه ويروح، يخاف يروح وحده. بس تعال احكي وياك، بس تعال. أعطيك الفيس مالتي، والله انا اعطيك الفيس. يمه، شو اسوي فيسك؟ هو ايش بيه فيسك؟ بس جمعه مباركة وصباح الخير وال profile دعاء الصباح. تعال بس احكي، تعال اشوفك البيجات شو تجيب، تعال. شلون؟ بس تعال. بنات. دي الله، دي الله، شو هالبنات خطيه، على اساس الاسبوع كله مرتبطات وبالعطله ينفصلن. بس تعال، الحكومة اذا تخصص السنة كلها عطله، كل يستلم رواتب رعاية اجتماعية. تعال. يمه، ما اريد. تعال. انت ابني الوحيد ورفعت راسي يا يما يا رفعت راسك، يما يا رفعت راسك، هاي ولد العالم كلهم ادمية ببيجات، بس انه شو فكري. يا يمه. يما. يمه، يمه، اريد فيس ابني من مارك، عساها ببختك وبحظك يا مارك من طلعت لنا الفيسبوك. يلا، اريدها من شاربك مارك، ترجع الفيس مال ابني.